السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في لا سيري ديال بيوسناب. قبل ما ندخل في صلب الموضوع في هذا الفيديو، في هذه الظرفية هذه اللي كما تكونوا كتلاحظ شفتوا جميع، كاين استهزاء بالرسول صلى الله عليه وسلم من قبل الرئيس الفرنسي و- وحاشيته، يعني كل ما هو معاه من جرائد ومؤسسات وداك الشيء. وفي هذا الصدد، يعني من هذا المنبر هذا، أدعوكم وأدعو نفسي لمقاطعة المنتجات الفرنسية في هذه الظرفية هذه، ولما لا للأبد. آه، كاين اللي عاتبو يقول لك كتدعو لمقاطعة المنتجات الفرنسية ولا فرنسا بصفة عامة، وكدير فيديوهات اللي كتهضر مرة بالفرنسي. لا ضرر، حيت هاد الفرنسية آه، تهضروا بها حيت السيستم المغربي ولا في الجامعة خدام بالفرنسي. كون كنا كنقراو بلونجلي ولا شي حاجة ما فيها عيب، نقدروا نديروا دي فيديو بلونجلي، ما كاين حتى مشكل. مي بويسكو لي كور دابا كيداروا بالفرنسي، غادي نهضروا بالفرنسي و... والغالب الله هادشي اللي كاين. دابا ندوز ندخل نكملوا لا بارتي ديالنا اللي كنا وصلنا كنا درنا في الفيديو اللي فات، كنا شفنا لا سيكليزاسيون دي زوز. ودابا بقاونا دو فيديو في هاد لا بارتي ديال لي زوز اللي غادي نشوف فيهم كيلكو زوز اللي عندهم دي زانتيري بيولوجيك ولي ديريفي ديالهم. ونبداو على بركة. غادي نشوفوا يعني كاع لي تيب دوز، لي تريوز، لي تيتروز، لي بانتوز اي لي زيكزوز، ونشوفوا منهم دي زيكزامبل من كل واحد. دونك كما كنت قلت من قبل، باللي راه الاغلبيه ديال لي زوز في الطبيعه كيكونوا كينتميو لا سيغي دي، على عكس لي زاسيد اميني قلنا الاغلبيه كينتميو لا سيغي ال. لي زوز اغلبيه ديالهم في لا ناتور كينتميو لا سيغي دي. أه ونشوفوا لي زوز كوامون رونكونطري، عاد من بعد نشوفوا لي ديريفي ديالهم. و دونك نبداو بلي تخيوس. لي تخيوس كما قلنا، يعني في هاد لي فيديو هادو راه او ميم طون نعطيو دي زيكزامبل، او ميم طون كنتفكروا المعارف اللي قرينا من قبل. دونك لي تخيوز هما لي زوز اللي عندهم 3 اتوم دو كربون. دونك لي فورم لي بلوز امبورطون دي تخيوز سون لي ديريفي دو كاتابوليزم دو غليكوز. كاينين لي تخيوز اللي كنا شفنا هما ديهيدروكسي اسيتون والغليسيرالديد، الديغليسيرالديد. دونك لي فورم لي بلوز امبورطون اللي كنلقاوهم في لا ناتور ديال هاد لي دو زوز هما لي ديريفي فوسفاتي ديال هاد لي تيتراز، ا سافوار لو دي غليسيرالديد 3 فوسفات اي لو ديهيدروكسي اسيتون فوسفات. هادو كيكونوا في الى عقلتو في كنا قرينا في الباك ولا في الليسي حلمعة الجليكوز. في هذاك السيكل دو كريبس فين هو فين كنلقاو هاد لي دو زوز. دونك هاد لي دو زوز سوا ديزون il intervient dans la structure il n'intervient pas il n'intervient pas dans la structure, mais ils ont un rôle très important au niveau métabolique. الدور ديالهم الاساسي كيكون او نيفو ميتابوليك. ونشوفوا ليكزامبل ديال لي تريوز في لو سيكل دو كريبس. دونك لو سيكل دو كريبس عندنا في الاول كيكون
عندنا لو غليكوز بلوتو لي رياكسيون الاولى ديال الغليكوليز ماشي لو سيكل دو كريبس عفوا لي رياكسيون الاولى ديال الغليكوليز دونك عندنا لو غليكوز اول ما كيدخل السيتوبلازم كتوقع له اون ايزوميريزاسيون كيتحول للفريكتوز دونك باغ اون انزيم كي سابيل ليزوميراز دونك وكتردو فريكتوز CH2OH دونك هذا هو الفريكتوز من بعد الفريكتوز كتجي اون اوتر انزيم كي سابيل كيناز هاد لو رول ديال لي زونزيم لي كيناز لو رول ديالهم هو il ajoute un groupement phosphate les molécules n'importe quelle molécule donc كيكونوا سبيسيفيك كاينين دي كيناز اللي كيكونوا سبيسيفيك لشاك موليكول donc il va ajouter des groupements phosphate لهاد لي زالكول بريمير وغادي يعطينا دونك تعطينا هاد لا موليكول هادي CH2OP CW مبقاليش هنا ليسباس بزاف CH2OP من بعد شنو كيطرا دونك هاد لو دي فوسفو فريكتوز تيوقع عليه اون هيدروليز par une enzyme qui s'appelle cette fois une aldolase qui appartient à la famille des hydrolases يعني بحال اللي كتهيدروليزيه كتقسمو دونك التقسيمه غادي تكون هنايا 1 2 3 هنايا غتقسمو هنايا ويعطينا دو موليكول دونك يعطينا الموليكول الاولى اللي هي شوف السيلو زرق دونك عندنا دونك كتكون عندنا CH2OP CW CH2OH وعندنا l'autre molécule اللي هي الالديهيد CH2OP دونك هذا هو سي لو ديهيدروكسي اسيتون فوسفات وهذا الاخر هو لو غليسيرالديد فوسفات دونك هادو هما لي دو ديريفي ديال لي تريوز لي بلو رونكونطري في لا ناتور واللي كنلقاهم الى انترفيان كما قلنا او نيفو ميتابوليك عندهم ان رول تري امبورطون او نيفو ميتابوليك من بعد
نشوفوا لي تيتروز. دونك هادو هما لي دو تريوز اللي كاينين. دونك نشوفوا لي تيتروز دابا. دونك بالنسبه لي تيتروز كاين ان سول تيتروز اللي هو لو دي ايريتروز. دونك كي لو دي ايريتروز. كنا شفنا في الفيديو، في واحد الفيديو اللي قبل، الدي ايريتروز بحال اللي شديتي الريبوز حيدتي له الكربون نيميرو 2. son ester 4 phosphate حتى هو c'est un intermédiaire métabolique. donc son ester 4 phosphate est l'un des intermédiaires de la photosynthèse. Ça a un rôle métabolique, mais cette fois-ci عند les végétaux. Elle intervient في le processus ديال الفوتوسينثيز. دونك هاد اللوز هو هذا الى عقلتو على لا فورمول ديالو. دونك قلنا الريبوز غنحيدو له لو سي 2. شنو يبقى عندنا؟ دونك عندنا، دونك الى حيدنا لو سي 2 يبقى عندنا دو اش ا دروات. دونك قلنا سون استار 4 فوسفات. دونك في لو كربون نيميرو 4 ديالو لاصق ان غروبمون فوسفات. دونك هذا سي لو 4 دي. non le D4 phospho érythrose. Donc c'est parmi les oses interbiologiques, le 4 phospho érythrose, où il joue un rôle important dans la photosynthèse. Nous avons les pentoses. Les pentoses sont les oses à 5 atomes de carbone. Donc les sucres qui ont 5 les atomes de carbone في la chaîne ديالهم. Donc on peut les classer selon les fonctions qu'ils remplissent dans la cellule. En classons les 3 classes. Donc la première classe c'est de ceux qui entrent dans la composition des polyosides, surtout chez les végétaux. Donc la classe Lula a un rôle structural. Par exemple, l'exemple c'est le D-xylose qui est retrouvé dans le xylème du bois. في الكزيلام. دونك في هذيك لي كورس ديال الشجر. و لا ستركتور ديالو دونك انا نرسمها لكم هنايا باش تعقلوا عليها حتى هي. ماشي بالضروره تحفظوها، مي غير بور هادو من بعد تقدروا تشوفوهم من بعد ان شاء الله نقدروا نخدموا بهم في لي زيكزيرسيس. تقدروا تشوفوهم في دوطخ كور بحال في الكور ديال البيوشيمي ميتابوليك. تقدروا تشوفوهم في الكور ديال الفيزيولوجي فيجيتال في اس 4. المهم درنا هذا الفيديو غير باش يعني تاخذوا عليهم ايدي وتكون واحد القاعده معرفيه على لي زوز امبورطون اللي كاينين. دونك لا ستركتور ديالو هو ستان بانتوز و دونك كيكون فورم فيورانيك.
OH عندنا OH. دونك عندنا 1 2 3 4 5 CH2OH. دونك هذا هو لوكزيلوز. نشوفو واش نديرو هنا اوطخ اكزومبل. دونك عندنا اوسي ال arabinose. Donc هاد ال arabinose c'est l'un des rares sucres naturels de la série L. On le trouve dans toutes les plantes. Donc هذا c'est l'un تقول عليه parmi les rares sucres de la série L. اللي قلنا بلي الأغلبية ديال لي سكر كينتميو لا série D. وهذا من لي سكر اللي كينتميو لا série L. وعندنا لي نونسيومير ديالو اللي هو لو دي arabinose. الى عقلتو في الفيديو ديال لافيلياسيون دي زوز كنا شفنا بلي الارابينوز هذا كتذكر هو بلي هو لو بريكورسور ديال الجلوكوز. دونك لو بريكورسور دو دي glucose et démanose et il est non métabolisé par l'homme. دونك عندنا حنايا عند لوم ما كيتميتابوليزاش هاد لو سكر هذا كيتاليمينا ديريكتومون في لي زورين الى اليميني ديريكتومون دون لي زورين. دونك لا ستركتور ديال هاد لي زوز دونك عندنا تا هما عندهم ان سيكل فورانيك que ce soit le D arabinose ou le L arabinose. Donc le D arabinose CH2OH. كنت في الفيديو اللي داز كنت درت واحد ليغار اللي كنت هضرت على لا فورم الفا وبيتا. دونك هذه لوكازيون هذه ما بين لي زوكازيون اللي غادي نصحح فيها هاد ليغار هذا. لا فورم الفا هي اللي كيكون هاد او اتش سيمي اسيتاليك كيكون في لو ميم بلون مع لو اتش بريمير. دونك لا فونكسيون الكول بريمير. دونك سوا ديزون مع هاد لو سي اش 2 او اش ملي كيكونوا في لو ميم بلون يعني بجوجهم الفوق ولا بجوجهم لتحت دونك سي لا فورم الفا. ملي كيكون هاد الاو اش مثلا هو لتحت وهذاك سي اش 2 الفوق ولا العكس هو هذا الفوق والاخر لتحت هنايا كنهضروا على لا فورم بيتا. داكور دونك باش تعقلوا عليها. دونك لا فورم ال دونك الا كانت هذا لو دي arabinose دونك لو ال arabinose كما قلنا سي العكس. دونك هنايا غيبقى عندنا سي لو او اتش سيمي اسيتاليك لي دو كان نديرو في لي دو كان نديرو لا فورم بلوتو نديرو دونك نديرو هنايا او اتش وهنا اش. لو ال غنعكسو فيما كان شي واحد لتحت يولي الفوق اللي كان الفوق يولي لتحت. دونك هذا الفوق دونك هنا غيكون عنده لتحت وهنا غيكون عنده الفوق وهنا سي اش 2 او اش لتحت. دونك وهذا سي لو ال arabinose. داكوغ. نشوفو ان اوتر بانتوز من لي بانتوز اللي كاينين. دونك قلنا شفنا اللي عندهم ان رول ستركتورال اللي هما هاد لوكزيليم والال arabinose والدي arabinose عند لي فيجيتو. كاين اوسي الريبوز اي سون ديريفي لو دي ديزوكسيريبوز. غتكونوا فايتين سامعين هاد السميه في لا دي ان ولا ار ان ديزوكسي ريبوز. دونك لو دي ديزوكسي ريبوز هو نيت الريبوز كيكون محيد له ان او اش.
plutôt un atome d'oxygène. Elle entre dans la composition des acides nucléiques et de certains coenzymes. ولا هما براسهم peuvent jouer le rôle de coenzyme. ونشوفوا الفورما ديالهم. دونك تا هما لو ريبوز لو ديزوكسيريبوز. دونك لو ريبوز هو هذا. ناخذ السيو الازرق. دونك لو ريبوز سي ان بانتوز وفي الفورم لا فورم سيكليك كيكون بهذا الشكل هذا. دونك كيكون عنده ان سيكل فورانيك. كنشوفو واش CH2OH. والديزوكسيريبوز كيكون هاد الاكسجين ما كيكونش عنده. دونك هنايا يكون عنده غير H OH CH2OH وهنا OH. دونك هذا سي لو دي ريبوز وهذا لو دي ديزوكسي ريبوز. دونك هذه لا دوزيام كلاس. دونك قلنا الكلاس الاولى هي ستركتورال اللي هما الكزيلام الكزيلوز عفوا والارابينوز اللي عندهم ان رول ستركتورال عند لي فيجيتون. وعندنا لو ريبوز وديزوكسيريبوز عندهم ان رول ils entrent dans la composition des acides nucléiques. يعني نقدر نقولوا تا هما ان رول ستركتورال ils structurent les acides nucléiques ou ils peuvent jouer le rôle de coenzyme. Ou la troisième classe, c'est ceux qui ont un rôle métabolique. Et غالبا هادو ce sont ce qu'on appelle des cétopentoses. Donc des pentoses des pentoses qui ont une fonction cétone. Donc des cétoses. Parmi les cétopentoses, quel ribose, plutôt le D-ribulose et D-xylulose, qui sont des intermédiaires dans le métabolisme glucidique. حتى هما في الكور ديال إن كان للعمر بقية ولا العبارة كما تيقولوا لها. إلا وصلنا إن شاء الله للكور ديال الميتابوليزم بيوشيمي ميتابوليك غادي نشوفو سكون أبيل لا سميتها لو سيكل ديال بانتوز في لا فوتوسانتيز. ونشوفو أيضا la voie des pentoses. C'est parmi les voies métaboliques énergétiques. Donc, ce sont des intermédiaires du métabolisme glucidique. Bien sûr, sous forme phosphorylée. حيت الانرجي كامله كدور على هذاك الفوسفور. حيت لا فيناليتي هي لا برودكسيون دا تي بي. وباش يتبرودويزا لا تي بي كيكون عندنا دي بي بلس ان فوسفات انورغانيك هكذا. دونك لا ستركتور ديال هاد لو ريبولوز دونك هي هادي. دونك تا هو فورما فورانيك
cycle furan CH2 O P وعنده هنايا ان بي. ولا لاحظتوا بلي راه كيشبه هذا اللي درنا دابا شويه الريبوس. C'est un éphémère en C2 ولا نقدروا نقولوا سي لو سيتوز كوريسبوندون ديال الريبوس. والريبولوس كيشبه لهذا، عندهم لا ديفيرونس في هاد لو كربون هذا. دونك هذا عنده على الفوق والاخر عنده لتحت. ندوزو دابا لي زيكزوز. دونك واخا اسمحوا لي واخا طول شويه حيت هذا الفيديو لا غروند بارتي فيه تيوريك، نقدروا نقولوا تيوريك، مي المعلومات اللي بغيتكم يعني تزيدوهم في دماغكم وصافي، يعني ماشي اشكال الا طوال الفيديو. دونك وصلنا لي زيكزوز. دونك هاد لي زيكزوز نشوفوهم فيهم 4، كاين لو غليكوز، غلاكتوز، المانوز والفركتوز اللي هما لي الشائعين في هاد لو تيب ديال لي زوز. دونك كاين لو دي غلوكوز، هو اللي كيلقبوه باللي لا موليكول كاربيرون دي موند فيفون، وايضا سي لوز لو بلو ريبوندي شائع جدا سواء عند الانيمال ولا عند الفيجيتال. دونك كنلقاو بكثرة. il peut être retrouvé à l'état libre, il est abondant dans le miel et les fruits. كنقدروا نلقاوه سو فورما كوندونسي في لي ديزولوزيد بحال اللاكتوز، المالتوز والسكروز. دونك لاكتوز سي ان غلوكوز بلس غلاكتوز، مالتوز سي دو غلوكوز ملاصقين مع بعضياتهم، والسكروز سي كما كتعرفوا سي الغلوكوز بلس فركتوز. و كنقدروا نلقاوه كوندونسي سو فورم دو بوليولوزيد. دونك غلوكوز لاصق في غلوكوز لاصق في غلوكوز في واحد لاشين طويله. وهنايا في هاد لي بوليولوزيد كاينين دو تيب. كاين لي بوليمير ديال الالفا غلوكوز، من بيناتهم عندنا لاميدون والغليكوجين. وهاد لي دو دونك عندنا لاميدون والغليكوجين، وبجوجهم عنده كيلعبوا ان رول ديال ريزيرف انرجيتيك، مخزون ديال الطاقه في جسم الانسان ولا عند لي فيجيتو. دونك كيستعملوا لي فيجيتو باش يخزنوا الطاقه سواء في لي فخوي ولا في لي فوي ديالهم ولا في نابورت كيل اورغان ولا في الغيزوم. المهم عند لي فيجيتو سي ريزيرف انرجيتيك تاعي اللي هي لاميدون. وعند لوم ولا عند لي زانيمو سي الغلوكوجين في لو فوا. ولا عندنا لي زوتر بوليمير دو لانومير بيتا. كاين لو بلو كوني هو السيلولوز، وهذا عاوتاني عنده رول مختلف تماما على الرول انرجيتيك، عنده ان رول ستركتورال سورتو عند لي فيجيتو. دونك لا رول ستركتورال. دونك شفنا الجلوكوز لي ديفيرونت فورما ديالو. عندنا ايضا لو غالاكتوز، وهذا سي اللوز لو بلو ريبوندي ابري لو غليكوز. دونك هذا هو اللي تابعو، و il entre dans la composition ديال كما قلنا دابا شويه لو لاكتوز. دونك لو لاكتوز سي الجلوكوز بلس الغالاكتوز. وعند لي ماميفير دونك le lactose c'est le sucre le plus important في le lait ديال les mammifères.
عندنا ايضا في هاد لي زيكزوز عندنا لو مانوز، لو دي مانوز سورتو. il est peu abondant à l'état libre si ce n'est dans l'écorce ديال l'orange. donc في القشرة ديال l'orange كيكون المانوز à l'état libre، وغالبا كيكون à l'état lié. il entre dans la constitution des polymères tels que les mananes ou encore dans les glycoprotéines. نقدروا نلقاو dans les glycoprotéines ولا des polymères qui s'appellent les mananes. donc هذا c'est un type de polymère اللي كنقدروا نلقاو عند un certain type d'animaux. عندنا ايضا le défructose. donc le défructose هو le dernier عندنا في هذه السلسله هذه. donc c'est l'un des rares sucres naturels cétoniques. donc غادي تركزوا عليها، هو من اندر دوك السكريات اللي عندهم فونكسيون سيتون اللي كيتوجدوا naturellement. on le trouve dans les fruits, le miel auquel il donne sa consistance à cause de sa cristallisation difficile. donc le fructose هو اللي كيعطي le miel هذيك la consistance ديالو. donc هذيك الفورما ديال الميل، ديك سوا ديزون ديك ما بين اللزوجه وما بين ديك الميوعه ديال الميل بحال اللي ثقيل، ديك الثقليه ديالو كيعطيها له الفركتوز. aussi il entre dans la composition ديال السكروز. donc saccharose c'est glucose plus fructose. ou elle est le monomère ديال c'est le monomère ديال l'uniline. donc l'uniline هي واحد البوليمير ديال الفركتوز، فيه فركتوز بلس فركتوز بحال لاميدون عندنا c'est un polymère ديال الجلوكوز. l'uniline c'est un polymère ديال l'unité de base ديالو هو le défructose. وهاد l'uniline عنده un pouvoir sucrant soi-disant 1,5 fois que le saccharose ولا que le sucre de table. donc هو حلو بمره ونص اكثر من سكر المائده هاد لينولين هذا. جو بونس هنايا دونك لحد لهنا تسالى الفيديو ديالنا على لي زوز انتيغي بيولوجيك وشفنا منهم كيلكو زيكزامبل. باقي لا بارتي الثانيه ديال هاد لا فيديو هادي اللي غادي نشوفوا فيها لي ديريفي دوز. donc les dérivés d'ose ou le rôle ديالهم و زعما كيفاش كنقدروا نحصلوا على هاد لي ديريفي هادو اكسيتيرا. هذا الشيء اللي غنشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجايه. وكنعتذر مره اخرى حيت طولت هاد لا فيديو هذه شويه، مي نتمنى انكم تستفدوا منها ما امكن. ونضرب موعدا في الحصة المقبلة إن شاء الله. تحياتي.